رد بالك غيمشيو لك فلوسك الا بديتي l'e-commerce قبل وما كنتيش عندك مهارات، ما عندكش معرفه. ولكن هذا الشيء ماشي تيدل على انه بنادم يحبس l'e-commerce. لا، كمل l'e-commerce، يحاول تعلم وبدا تقيل شويه، حاول تعلم وبدا تقيل شويه. ما نساش قبل ما نخدمو مزيان في l'e-commerce كانت صافي تقريبا شي 2 المليون ال ads مشات هكاك. produit الاول، produit الثاني، خدمنا كاع على ال produit الثالث، مده ما صورتش فيه شي حاجة اللي كثيره. من بعد جاو شي produit ات ضيعنا فيهم الوقت، الحمد لله. من بعد جا produit اللي واعر، produit واعر، ما بقاوش فلوس، صافي خصنا الفلوس. تنصيفط السلعة، خصني باقي الفلوس باش نطلق الاصل ونجيب سلعه اخرى بما يجي ال retour. ما نعقلش على، ما ننساش واحد الاخ خيرو اللي ما ننساش خيرو سابق، اللي تعامل معايا في شحال، في 1000 درهم. 1000 درهم كانت عملت لي على الفرق كبير. اخ سميتو صلاح، من الاصدقاء القدام ديالي، ساكن حدانا في مراكش. وقفت على اصدقاء اخرين اكثر من غيره، صراحة حتى حد ما عقلش عليا، ولكن هذا الاخ صراحة ما ننساش خيره وتيبقى ديما قدامي. هو اللي كان عاوني بزاف، واخا كان حتى هو هي مزير عليها، هو خويا مسلفها كذا. المهم ديباناني، قضيت الغرض، دازت الوقت. لذلك لازم يحاول يبدا ثقيل شويه، وضروري من شوية ال risque. ماشي تنقول لك ال risque غتطلق فلوسك، ولكن تتوكل على الله، تتيستي بالعقل. 5 دولار، تحاول تبدل ال créatif، تحاول تصرع الفيديو، تحاول تصرع ال ad copy، ماشي تحاول تخدميها جوائي عاوتاني. تحاول تقوم تجود الخدمة ديالك، تحاول تبيع produit اللي ياخذ بنادم ويعاود يتقدم عندك. ما تبيعش شي produit اللي يكون ما خدامش ولا مغشوش ولا لا، ما غتكملش، ما غدير والو.